السلام عليكم. هادي ليبيزود الثالثة. في ليبيزود اللي قبل كنت درت لا كوريكسيون ديال لابليكاسيون 1، درت لا كيسيون 1 2، بقات لا كيسيون 3 هي اللي غنديرها في هاد لا فيديو هادي. غندير لا كيسيون 3A 3B ولا troisième question نخليها لا فيديو الجاي باش يتلاحوا لا فيديو لي فيديو دغيا، ملي كيطولوا في لا ديو ديال الفيديو كيتلاح ثقيل، الاحسن يتقسموا. المهم قال لك اون ادميتون كون لا لوا دو اكس اي نورمال. قال لك لا لوا دو اكس ماشي دو اكس بار، اكس هي لا فاريابل. انا حدد لك راه اكس راه سوي لوا نورمال de paramètre M et les caractéristiques de la population. Quelqu'un identifie la loi de X bar. Lorsque on a X suit la loi normale de paramètre M et les caractéristiques de la population et la moyenne de la population est connue, donc X bar suit la loi normale de paramètre M et les caractéristiques de l'échantillon. Les caractéristiques de l'échantillon, déjà que tu as les caractéristiques de la population sur racine de M. قال لك identifier غتعوضهم لي ديك لي بارامتر بلي فالور ريال ديال M هي 50. هي ديجا قال لك l'espérance mathématique égale 50 و les caractéristiques de l'échantillon راه هي les caractéristiques de la population. Alors, on a 20 sur la racine de la taille de la population, يعني la racine de n راه هي عاطينا ماشي الاولى، ديجا حدوا لينا 64 20 هنا راسين ديال 64 كتساوي 2.5. حنا سالينا من لا كيسيون بيتي ا. غندوزو لا كيسيون بيتي بي. قال كالكولي لا بروبابيليتي ديال 47 محصولة ديال اكس بار محصولة ما بين 47 و 53، وقال لك لا طاي ديال ليشونتيون 64. في لا كيسيون الاولى لونكادرمون كانوا عاطينا لو ريسك اللي غنخدمو فيه. هنا قال لك قلب على داك لو ريسك، عاطينا لونكادرمون قال لك قلب على لو ريسك. لونكادرمون قال لك لونكادرمون شحال كيساوي، هذيك لا فالور اللي كيساوي راه هي لو ريسك. بحال في لا كيسيون بي بدينا من ا زد، ولكن لا كيسيون بيتي بي 3 غنبداو من زد ونرجعو ل ا. شويه هادي معقده شويه، ولكن نشرحها انا متاكد بها تجيكم ساهله. حنا كنعرفو لونكادرمون ديال لا موين كيساوي ام لونكادرمون ديال لا موين دو ليشونتيون اللي هو اكس بار كيساوي لا بروبابيليتي دو ام la moyenne de la population moins T. La valeur اللي قلت لكم اللي كتجبد من لا طاب دابخي لا طاب من لا طاب دو لا لوا نورمال فوا لي كارتي دو لا بوبولاسيون دو راسين دو 1. لا ميم شوز بالنسبه لا بورن سوبيريور، راه هي بالبلوس هنا بالموان، لانفيريور بالموان هنا بالبلوس، كتساوي لنا 1 موا الفا. هاد 1 موا الفا هنا نقلبو عليها، راه هي لو ريسك، راه هي داك البورسونتاج اللي غنقلبو عليه، لو ريسك اللي غنخدمو فيه، كتساوي لنا دو بي دو تي موان 1. هنا عاطينا لونكادرمون كيساوي اكس لونكادرمون ديال اكس بار ما بين 47 و 53. حنا كنعرفو لونكادرمون كيساوي لا موين ناقص لا مارج ديرور. هاد لا مارج ديرور حنا كنعرفو لا موين شحال عندنا 50. شنو هو العدد اللي غنشدو 50 غنقصو منه غيعطينا 47 اوتوماتيكمون هو 3. دونك كنعرفو on sait que la borne inférieure est égale à m moins t plus les caractéristiques de la population sur racine de m. اوتوماتيكمون العدد اللي غنقصوه من لا موين وغيعطينا 47 راه هو 3، والعدد اللي غنزيدو على لا موين ويعطينا 53 راه هو 3. دونك 3 شنو كترمز لينا؟ 3 هي لا مارج ديرور، هي تي
هي ديجا ديالكم. On sait que la majorité égale t fois l'écart de la population sur racine de n. يعني t fois l'écart de la population sur racine de n كتساوي لنا 3. يعني هاد 3 هي لا مارج ديغور. غنطلقوا باش نخرجوا t. عارفين حنا l'écart ديال ليشونتيون كتساوي l'écart de la population sur racine de n. كنعاودها راهي ديجا قال لك من دابخي لا كيسيون بيتي ا قالك ايدونتيفي حسبوها راهي ديجا محسوبه 2.5. دونك كدير تي فوا 2.5 كتساوي 3. غنخرجو تي غتولي تي كتساوي 3 على 2.5 هي 1.2. تي هي 1.2. حنا كنا ملي كنلقاو لا بروبابيليتي بي دو تي هي لا بروبابيليتي دو تي كنقلبو وسط الطابلو. دابا عندنا تي غنشوفوها نديرو الاسقاط نشوفو لي فالور ديالها. حنا 1.2 شنو كتساوي لينا؟ هي 1.2 زائد 0.00. هاي درتها لكم يعني 1.2 بالنسبة لهاد لاكس و 0.07 بالنسبة لهاد لاكس. وغنديرو اسقاط غنلقاوها كتساوي نلقاو بي دو تي كتساوي 0.8849. نرجعو المعادله ديالنا دو بي دو تي موان زا كتساوي لنا ديك لو ريسك اللي كنقلبوا عليه. عندنا بي دو تي اوتوماتيكمون نخرجوا نديرو 2 فوا بي دو تي هي 7.8849 ناقص 1 ونخرجوها غنلقاوها تساوي 7.76 7,7698 نضربوها في 100 باش تخرج لنا بورسونتاج اللي هو تخرج لنا 76.98%. وهذا هو لو ريسك وهذه هي لا بروبابيليتي ديال هاد الانترفال اللي قالك حسبوا لينا ديال اكس بار محسوب ما بين 47 و 53. الريسك ديال هاد البروبابيليتي راه هو 76.98%. كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي فهم يدير لايك. لأن شي كاستيو كيف ما ديما غنخلي النيم ديالي في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو هادي. وما تنساوش اللي مازال ما تابوناش في لاشين ابونا وما تنساوش داك الجرس اون فوا كتضغطوا على ابوني كيطلع لكم هذاك مهم بزاف. اون فوا لحت شي فيديو راه كتوصلكم واحد النوتيفيكاسيون بان لحت شي فيديو جديد. متنساوناش بالدعاء وفي امان الله. بقات حكا المشطرجين بقات لا كيسيون دي عندي كا واحد اخر ما نقدرش نديرها حتى نشرح لو كا ديالي. تنكملوا لا ديستريبيسيون دو لا موين. عندنا لا ديستريبيسيون دو لا فاريانس. في امان الله.